طلاب ميدل 2 أهلا بيكم مع بارت 3 من فيديوهات الريفيجن لمنهج شهر أبريل. يلا بينا وقفنا عند سؤال نمبر 73. If 2 over 3 power 9 equals 3 over 2 power x then x equal. بالراحة، هو الفراكشن ده هو الفراكشن ده بس متشقلب، يعني ده واحد منهم الريسيبيكال للتاني. طب أنا عايزة أخليهم شبه بعض. لو أنا قلت 2 over 3 باور 9 دي سبتها زي ما هي، قلت أنا هشقلب ال 3 مكان ال 2 علشان يبقوا شبه بعض. طالما أنا بقى شقلبت المكان يبقى لازم أحط باور إيه؟ بالنيجاتيف، فالسؤال ده كده بقى كام؟ بقى نيجاتيف إكس. يبقى طالما أنا خليت البيس شبه بعض يبقى الباور شبه الباور أو الباور إيكوال الباور، ده معناه إن ال 9 إيكوال نيجاتيف إكس. هنعمل ديفايد على النيجاتيف 1 عشان نخلص منها، يبقى الإكس إيكوال كام؟ نيجاتيف 9. طب أنا ممكن أحلها بطريقة تانية، أنا ممكن أشقلب ده، أقول ده هخليه 3 over 2 باور نيجاتيف 9 equal 3 over 2 باور الإكس، يبقى الإكس equal نيجاتيف 9 هي يبقى الإجابة كده كام؟ الإجابة نيجاتيف 9. تعالوا نحل السؤال اللي بعدها. if 2 باور x equal 1 over 8. عايزة x باور 2. طب تعالوا نظبط دي الأول. 2 باور x equal 1 over 8. طيب أنا ممكن عشان أخلي الفراكشن ده يبقى 2 باور نيجاتيف x equal بس كام؟ ال 8، صح كده؟ طب ما تيجي نخلي ال 8 عبارة عن 2 باور حاجة علشان أعرف أجيب الإكس، عشان عايزة أجيب الإكس دي في الباور يبقى لازم ده عبارة عن رقم ليه باور، يبقى أنا هخليه شبه ده. 2 باور كام يدينا 8؟ 2 باور 3، يبقى نيجاتيف إكس إيكوال كام؟ 3. وطالما نيجاتيف إكس إيكوال 3 يبقى الإكس إيكوال نيجاتيف ال 3. خلاص؟ الإكس طلعت لي بنيجاتيف 3، أنا عايزاه باور 2، يبقى نيجاتيف 3 باور 2 إيكوال ال 9. 5 باور absolute value of x minus 3 equal 25. ده 5 باور كام يدينا 25؟ مش ده 5 باور حاجة يدينا 25، يبقى ده 5 باور 2، يبقى أنا هاخد absolute value of x minus 3 equal كام؟ equal 2. خلاص؟ لو أنا هشيل ال absolute value دوت من هنا تاني، 5 باور كام يدينا 25؟ 5 باور 5، يبقى معنى كده ال absolute value absolute value of x minus 3 equal كام؟ equal 2. طيب عشان أشيل ال absolute value هحط الإجابة مرة equal 2 مرة negative 2، يعني أنا هقول x minus 3 مرة equal 2 ومرة x minus 3 equal كام؟ negative 2. negative 2 تروح هناك plus negative 3 تروح هناك plus 3، يبقى ال x equal ال 5. negative 3 تروح هناك a plus 3، يبقى ال x equal negative 2 plus 3 equal كام؟ ال 1، يبقى ال x equal 1 or 5. تعالوا نشوف السؤال نمبر 76. طيب السؤال ده ليه كذا طريقة تقدر تحلها بيها. طيب أنا عشان أخلص من الروت كنت بعمل للباور إيه؟ divide 2، صح؟ فأنا ممكن أخليها 3 باور x plus ال 1 divided 2. طيب ودي مش دي عبارة عن 3 times root 3 اللي هي عبارة عن 3 باور الهاف، صح كده؟ يبقى دي 3 باور x plus ال 1 over 2 equal 3 و 3 هاخد واحدة منهم واعمل للباور plus 1 plus half equal 3 over 2. طالما البيس شبه بعض يبقى الباور equal بعض، يعني أنا هقول إيه؟ هقول x plus ال 1 over 2 equal 3 over 2. طالما النمبرز دول شبه بعض من حقي أعمل لهم كانسل، ده معناه إن ال x plus ال 1 equal كام؟ ال 3 plus 1 تروح هناك إيه؟ minus 1، يبقى ال x equal كام؟ ال x equal 2. طيب تعالوا نبص في سؤال نمبر 77 ونركز فيه جدا لأنه مهم ومختلف. دلوقتي أنا بقول لك 2 باور x minus 2 equal 2 باور 1 minus 2x. احنا قلنا لو البيس شبه بعض والدول اللي فوق باخد واحد منهم يبقوا اللي فوق قد بعض. طيب x minus 2 مش equal دي، مش هعرف أعمل فيها أي حاجة. طيب تعالوا نفك دي لوحدها، مش دي ماينس يبقى دي معناها 2 باور x over 2 باور 2، صح ولا لأ؟ عشان أنا في الديفايد بعمل للباور ماينس. هنا نفس الكلام، دي عبارة عن 2 باور 1 over 2 باور 2 x. تعالوا نعمل كروس مالتيبليكيشن، هنعمل الاتنين دول تايمز والاتنين دول تايم، هنقول 2 باور 2 equal 4. هنخلينا نعملهم 2 باور 2 تايمز 2 باور ال 1، والناحية دي هنقول ايه؟ ال 2 باور ال x تايمز ال 2 باور 2 x. هنا هتبقى 2 باور
x بلس 2x يبقى 2 باور 3x equal 2 باور 2 بلس 2 باور 1 يبقى 2 باور 3. طالما التو نمبرز دول شبه بعض يبقى ده شبه ده، يبقى 3x equal 3. يبقى الx equal كام؟ ال1. نركز في الأسئلة دي. تعالوا نحل سؤال نمبر 78. 3 باور x equal 9. ال9 نفكها 3 باور 2 يبقى كده الx بكام؟ ب2. تعالوا نعوض بيه هنا يبقى 2 باور الx ب2 minus ال1. 2 باور 2 ب4. 4 minus 1 equal 3. سؤال نمبر 79. أنا ما عنديش ولا النمبر ده شبه ده ولا ده شبه ده، بس دي نيجاتيف 3 و3. ما أنا ممكن أشيل النيجاتيف لو شلت الفراكشن ده. يعني معناها إيه؟ معناها إن x بلس ال1 باور 3 يبقى equal 8 باور 3. مش النمبر ده شبه النمبر ده، يبقى أنا هقول إيه؟ الx بلس ال1 equal ال8 بلس 1 تروح هناك minus 1 يبقى الx equal 7. يلا بينا نحل سؤال نمبر 80. سؤال نمبر 80 أنا ممكن أقول 2 باور 2x equal 4. ال4 هخليها 4 باور 2 باور 2 يبقى 2x equal 2 يبقى الx equal كام؟ ال1. طالما الx equal ال1 يبقى هقول عبارة عن 2 باور 5x 5 times ايه؟ ال1 يبقى الانسر 2 باور 5. ال 2 باور 5 equal كام؟ 30. السؤال نمبر 81 ده هنحطه زي ما هو على الكالكوليتر، هيطلع لي 1 تايمز 10 باور نيجاتيف 4. يبقى الإجابة ال1 ملوش لازمة، يبقى هي الإجابة 10 باور x. باور الإكس دي اللي هي بكام؟ بنيجاتيف 4. تعالوا نظبط سؤال نمبر 82 ونحله. تعالوا بس نظبط سؤال نمبر 82 برضو فكرته مختلفة شوية. أول حاجة 2 باور x ماينس 1 3 باور 1 ماينس x. أنا عايزة أخليها شبه ده 9 over 4. طيب بالراحة، هو أنا ممكن أنزل ال9 هي اللي فوق وال4 هي اللي تحت، يبقى أنا ممكن أنزل دي تحت. علشان أنزل دي تحت يبقى أنا أغير الساين، فأنا هخلي 3 باور 1 ماينس x over 2. لما أغير الساين ليهم خليها بالنيجاتيف يبقى الاتنين يتغيروا، الإكس تبقى نيجاتيف x، الإكس تبقى نيجاتيف x وال1 تبقى بلس ال1. يعني أنا ممكن أكتبها 3 باور 1 ماينس x over ال2 برضو 1 ماينس الإكس. يبقى أنا كده ممكن أخليها 3 over 2 باور 1 ماينس الإكس. كده أنا ممكن أقول عليها equal 9 over 2 over 4 اللي هي هخليها 3 over 2 باور 2. طالما البيز equal البيز يبقى الباور equal الباور، يبقى 1 minus x equal كام؟ 2. يلا نودي ال1 الناحية التانية، الساين بتاعته بوزيتيف يروح هناك نيجاتيف، يبقى نيجاتيف x equal 2 minus ال1 يبقى نيجاتيف x equal ال1 يبقى الx بنيجاتيف 1. سهل جدا بس محتاج تركيز. سؤال نمبر 83 أنا هعمل البارت ده كله على الكالكوليتر طلع لي 2. ده معناه إن 2 باور x equal 2. ال2 يبقى كأنها 2 باور 1 يبقى الx equal كام؟ equal ال1. 3 باور x equal 7 و7 باور y equal 9. find x y. بالراحة تعالوا نحله بالراحة كده. طيب تعالوا نحل السؤال ده كده بالراحة. أول حاجة 3 باور x equal 7 و7 باور y equal 9. أنا ممكن أشيل ال7 هنا وأحطها بالنمبر ده، يعني 3 باور الx هي اللي باور إيه؟ الy equal 9. ال9 دي ممكن أخليها 3 باور 2. طب ال2 باورز بعمل فيهم إيه؟ بعمل لهم تايمز، يبقى 3 باور x تايمز الy equal 3 باور 2. يبقى الx تايمز الy equal كام؟ equal 2. يبان صعب بس هو سهل جدا. سؤال نمبر 85 هحل كل سؤال فيهم على انه سؤال منفصل. البارت اللي فوق دول لما يبقى عندي نمبرز شبه بعض اللي تحت دول وبينهم تايمز يبقى باخد ايه؟ باخد واحد منهم واعمل للباور ايه؟ بلس x بلس x بلس x يبقى 3x. طيب لو النمبرز دول البيز شبه بعض والباور شبه بعض وبينهم بلس يبقى باخد 3 واعمل للباور بلس ال1 واعمل للباور بلس ايه؟ ال1. كده انا عندي النمبرز 3 يبقى انا هكتب 3 واعمل للباور ماينس، يعني 3x ماينس الاكس بلس ال1. النيجاتيف طبعا هتتوزع عليهم هما الاثنين فتبقى 3 باور 3x ماينس الاكس ماينس ال1. 3x ماينس x هتبقى 3 باور 2x وماينس 1 زي ما هي. خلاص كده يبقى هو ده الانسر. يلا نشوف اللي بعده.
سؤال number 86. 5 power x plus 2 minus 5 power x plus 1 divide 5 power x. أنا هعمل لكل واحد فيهم divide 5 power x. هو البراكت كله معمول له divide 5x، يعني معناها 5 power x plus 2 divide 5 power x، في minus هنا 5 power x plus 1 divide 5 power x. هنا هنعمل الباور minus، يبقى x plus 2 minus x minus، هاخد واحدة من 5 هعمل الباور برضو minus x plus 1 minus x. x ونيجاتيف x راحوا مع بعض بقت 5 باور 2 minus x ونيجاتيف x راحوا مع بعض فضل 5 باور 1. 5 باور 2 equal 25 minus 5 باور 1 ب 5، يبقى الانسر equal 20. طيب سؤال 87 و88 و89 كل ده بيتعمل على الكالكوليتر، بس هنحط الأرقام على الكالكوليتر فمش محتاج إن احنا نضيع فيه وقت. يلا نحل number 90. 2 power x equal 5. find 2 power x plus 2. أول حاجة تعالوا نظبط دي، مش دي بينهم بلس، يبقى هي أكيد كانت عبارة عن 2 power x times 2 power 2، لأن أنا في التايمز بعمل الباور a بلس. طيب الميس قالت 2 power x دي equal كام؟ 5، يبقى الأنسر 5 times 2 power 2 كام؟ 4، يبقى equal 20. هنا 3 power x equal 27. 27 دي ممكن أخليها 3 power 3، يبقى ال x equal 3. ال x بكام؟ ب 3. تعالوا نجيب دي، يبقى دي 2 power 3 minus 3. 2 power 3 equal 8. 8 minus 3 equal كام؟ equal 5. قلنا الرول هنا بيقول ايه؟ اخد واحدة من 4 واعمل الباور بلس ال 1. ده امتى؟ لما يبقى كل النمبرز شبه بعض وبينهم بلس. 6 power x equal 7. find 6 power x plus 1. اولا دي معناها 6 power x لوحدها times 6 power ال 1. احنا قلنا 6 power x equal 7، يبقى 7 times 6 power 1 equal ال 42. السؤال ده لسه حلينه من شوية. هناخد اللي فوق وهاخد واحدة منهم واعمل الباور بلس، هتبقى 3x، واللي تحت هاخد 3 واعمل الباور بس بلس ال1. هعمل الباور ماينس، هتبقى x ماينس الباور اللي تحت هيغير الساين بتاعهم هما الاتنين، يبقى ماينس x وماينس ال1. ده الاكس والنيجاتيف x راحوا مع بعض فضل 3 باور سوري، هنا هنعمل الباور ماينس، هيبقى 3x ماينس، هنغير الساين اللي تحت تبقى ماينس x وماينس 1 فتبقى 3. 3x ماينس x يبقى 2x ماينس ال1 اللي هي نمبر 1. يلا بينا آخر سؤال في الفيديو معانا النهاردة. لو أنا بقول 3 باور x equal 5، عايزة بقى 27 باور x. طيب بالراحة، مش ال 27 دي عبارة عن 3 باور 3، يبقى 3 باور 3 باور x، يعني كأني بقول 3 باور 3 x. طيب خلاص كده، مش احنا ظبطناها دي؟ بالراحة بقى نركز في الحتة دي. هو مش أنا قلت إن 3 باور x في السؤال equal 5، يبقى أنا كنسل دول واكتب 5، تتكتب الباور 3 دي زي ما هي، فيبقى الأنسر 125. بالراحة نقول تاني، 27 باور x بقت 3 باور 3 باور الإكس، صح كده؟ يبقى هي عبارة عن 3 باور 3 ايه x. احنا قلنا 3 باور الإكس بكام؟ ب5، يبقى الأنسر 5 باور 3 equal 125. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهاردة. متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتستنوا فيديو جديد هنحل فيه الجيومتري. باي.